بعض الناس ينزعج من البكاء المستمر لأبنائه، فيسمع من بعض الناس يقول: اربط عليه تميمة واكتب آيات من القرآن وضعها في يده أو ضعها على صدره أو ضعها تحت وسادته أو على أي مكان من الأماكن، ويظن بأنها من الأمور التي تنفع هذا الإنسان. وإذا قلت له بأن هذا الأمر من البدع وأنه لا يجوز، ماذا يقول؟ قال: هذا ذكر لله عز وجل، هذا من القرآن الكريم. نقول لك: وهل نسي محمد صلى الله عليه وسلم أن يعلمنا ما يحتاج إليه الإنسان حتى في مثل هذا الباب؟ وقد كان الأطفال في زمن النبي صلى الله عليه وسلم يبكون ويصيحون ويصيبهم المرض وغير ذلك، ما علمنا النبي صلى الله عليه وسلم إلا أن نقوم بالرقية والدعاء، وأن نأخذ بالأسباب الكونية الأخرى لإسكاتهم ولإبعادهم عن هذا الأمر. أما أن تأتي بهذه ما يسمى بالحجاب أو بالتميمة أو بغيرها وتقول هذا سبب لتهدئة الأطفال وسبب لإبعاد العين عنهم إن أصابتهم عين أو تجنيب الشر عنهم، نقول: فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وعليك بما أوصانا به النبي صلى الله عليه وسلم من الرقية، فقد كان يرقي الحسن والحسين صلى الله عليه وسلم حين نزلت عليه: قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس، وبآيات وأدعية أخرى جاءت بالوحي الكريم، فلا تتجاوزها، واجعل غرسك في المكان الذي كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم، تسلم وتغنم. لا إله إلا الله.